السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المشاهدين والمشاهدات الكرام، نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير ابدا مدى الحياة ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله غادي ن partager معكم واحد الفيديو الصراحة رائع وكله مفيد وفيه ما يتشاف، نتمنى من الله يكون من الاعجاب ديالكم. صراحة واحد الفيديو ديال اللقطات ديال الشهيوات والاكلات اللي عندي في القناة. نتمنى من الله اللي عجبته شي اكله وعجبته شي شهيوه من هاد الشهيوات اللي غن partager معكم اليوم، ويدخل يتفرج في القناة فكرة الطبخ. مرحبا بكم، مرحبا بالناس الجداد، مرحبا بالناس القدام. اللي عجبته شي اكله راهما محطوطين عندي في القناة فكرة الطبخ، يدخل يتفرج، مرحبا به، مرحبا بكم. ونتمنى من الله نكون عند حسن الظن ديالكم، نتمنى من الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وخليكم مع الصور وخليكم مع الفيديو. مرحبا بكم، شكرا لكم على المشاهدة، وشكرا لكم الصراحة على الكلام الزوين اللي كتقولوا في حقي. ونتمنى من الله تبارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم، مع معز عليكم. ما تنساوناش من البصمة، وما تنساوناش تبارطاجيو الفيديو ديالنا كما قلت لكم، وديروا لنا j'aime. الصراحة هذه افضل منكم ليس امرا، ما فيها باس، نستافدوا كاملين، نديو غير رحمه الوالدين نديو الاجر. الصراحة راه كنلقى المشاهدة عندي وما كنلقاش البصمة، ما كنلقاش partage. ونتمنى من الله ما تنساوناش من التعاليق ديالكم الزوينة، وما تنساوناش من الصراحة تبارطاجيو الفيديو ديالنا، هذه افضل منكم كما قلت لكم ليس امرا. بطبيعة الحال الا عجبتكم المحتوى ديال الفيديوهات اللي كنحط لكم، اللي كنزل لكم في القناة فكرة الطبخ، مرحبا بكم على الراس والعين. وشكرا لكم على الكلام الزوين اللي كتقولي في حقي، وشكرا لكم على المشاهدة، وخليكم مع الصور وخليكم مع الفيديو. نتمنى من الله يكون من الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم هاد الصور وهاد الاكلات وهاد الشهيوات اللي قلت لكم، بارطاجيو وقولوها ليا في التعاليق ديالكم الزوينة الصراحة اللي كتفرحنا. ومرحبا بكم، وسمحوا لي الا شهيتكم حقكم في الجنة. عندي هادي راه السفه مردومه، وهذيك الكيكات تبارك الله ما شاء الله كي كيجيو كما قلت لكم. وهاد الاكلة ديال الروز بالخضار والدجاج. نتمنى من الله ينفعوكم هاد الاكلات بحال هكا، راه كينفعوا بما درتيهم لا العشاء لا الغدا تبارك الله ما شاء الله لا الكوتي. وهاد ال dessert تبارك الله، هاد la salade اللي فيها ال dessert وفيها كتصلح، اللي بغيتي تطحنيها هكا كطحنيها كتولي عصير، بغيتي ديريها غير les salades رقيقه بحال هكاك، بغيتي تخليها هكاك انتي كله انتي والذوق ديالك. هادي هما الاكلات اللي غنشارك معكم، نتمنى من الله تكونوا تجتهدوا الفيديو حتى الاخر. هذه هي الطريقة ديالي بغيت نشاركها معكم. تبارك الله ما شاء الله راه كلشي كيعرف يطيب تبارك الله ما شاء الله، كاع خوتنا من العرب وخواتاتنا تبارك الله ما شاء الله، غير كله الطريقة ديالي. وهذه هي الطريقة ديالي بغيت نشاركها معكم، ونتمنى من الله نكون عند حسن الظن ديالكم وتكون من الاعجاب ديالكم. وقولوا لي في التعاليق كي جاكم هاد الاكلات، كي جاوكم هاد الاكلات وهاد الفيديو ديال اليوم. تبارك الله ما شاء الله واحد المريقه يا سلام، هما بغاو هاد المرقه بحال هكا وخليتها لهم، هما ما بغاوش الدغمير، قالوا لك دير مرقه بالزيتون والفريت. ولكن ما نقولش لكم تبارك الله ما شاء الله ما شهيتكمش حقكم في الجنة، جات واحد المريقه يا سلام، واحد البنه ما شاء الله. صحتكم وراحتكم، بصحتنا حتى حنا وراحتنا تبارك الله ما شاء الله، كتجي رائعة بحال هكا. الزيتون كتاخذوا وديروا ليه شوية ديال المرق، طيبوه في كاسرونه بعد ما كتسلقوه وتغسلوه شوية من الملح، وكتخليو المرقه تتختار شوية، كتحمروا الدجاجة كدهنوها كما. المهم تبارك الله ما شاء الله راكم الا بغيتو الا عجبتكم هاد الاكلة دخلوا عندي، راه عندي في القناة، كنظن عندي لا فيديو في القناة. وبصحتكم وراحتكم، مرحبا بكم. وتبارك الله ما شاء الله راه كتجي يا سلام، كيجيو هاد الاكلات اللي شاركتها معكم الصراحة اقتصاديين وزوينين تبارك الله ما شاء الله، كيجيو لا من المنظر لا من المذاق. وخليكم مع الصور وخليكم مع الفيديو، بصحتكم وراحتكم. نتمنى من الله ما تنساوناش نبارطاجيو، ما تنساوناش من التعاليق ديالكم الزوينة الصراحة اللي كتفرحنا. وانتم تبارك الله ما شاء الله البيتزا كي كتجي يا سلام، الرفيسه. صحتكم وراحتكم، بالسلامة عليكم. خليت لكم الهنا وراحة البال الى الفيديو القادم ان شاء الله، وصحتكم وراحتكم، وشكرا لكم على المشاهده، والسلام عليكم.